السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. و commande جديدة ديال SHEIN كما العاده، فيها حويجات ديال الوليدات الصغار. متشوقة الصراحة نفتحها نوريكم شنو كاين هنايا. نبداو على بركة الله. هذه غندير فيها، غنوريكم غير حويجات ديال الوليدات الصغار، و commande اخرى وفي فيديو اخر غنوريكم حويجات اللي مخلطين ديال الناس الكبار، كسيوات، الحويجات ديال الصيف راه بداو كيدخلوا تبارك الله، كسيوات فنين فنين فنين. صراحة متشوقة انني غنشاركهم معكم، ونبداو على بركة الله مع حويجات ديال الوليدات الصغار. ونبداو على بركة الله باول لبيسه، ها هي غزيوله غزيوله غزيوله. هادي راه حتى هي كانت في ال commande اللي قبل بحالها، صراحة فنين هادو. ها هي هادي راه taille صغر من الاخرى، هادي راه غير شحال، هادي راه بقينا فيها غير عامين، الاخرين كانت فيهم 4 سنين اللي كانوا قبل. ها هي هادي، ها هي كتجي هكا فيها هاد البيتيكات تريكو، وها هي الصاك. هادي taille صغيره، الاخرين اللي كانوا كبر منها. فنين فنين والثوب غزال ما شاء الله. وعرفتي كي كيجيو في اللبسه كيحمقوا كيحمقوا، فنين صلع النبي، زوينة الصراحه. الخيط ديالها زوين، نوعية زوينه، وفنين كيجيو في اللبسه انيقين ما شاء الله. هذه حتى هي البيسه، ها هو شوفوا شوف شوف الاناقة والشياكه. شوفوا ها هي، هذا تريكو في البيج، في هاد الوريدات هنايا، في هاد اللعيبتيكه هنايا في الكمام هكذا كتجي. الثوب ديالو ربيعي، ها هي، وكيجي معاها البونطالون، ها هي. غنخلي لكم البيسات فنين غزالين صلع النبي. هانتوما هاد اللعيبتيكا، هاد الوريده اللي كاينه في التريكو، ها هي كاينه حتى في السروال باش كتبان راها ensemble كاملة، كيجي هكذا. صراحة حبيت فنين هادو كاملين البيسات ديال الوليدات الصغار. هذا في الغوج، ها هو كيجي عاوتاني هاد اللعيبة هنايا، ها هما الكمام، الحمد لله. ها هما الكمام تيجي كيف حال هكذا، كيجي كيف حال هكا. الثوب ديالو راه ربيعي، كتجي فيها صديفه هنايا اللور، وكيجي معاها السروال، ها هو حتى هو ديال الجين، وحتى هو فيه هاد الزواقه هنايا في الاحمر في اللون ديال ال body اللي كاين هنا. هذا حتى هو البيسه، والثوب راه ربيعي والجين راه خفيف زويون الصراحة. الجين راه فيه في السروال، شوفوا فيه حتى هاد اللعيبة هنايا من التحت، كيجي كيف بحال هكذا التشكيل ديالو من التحت، وهنايا راه غير الباندا دايرين له هنايا. صراحة ساهل في اللبسات في كل شيء. هذه كاتمه ديال الوليد، ها هو السروال كيجي كيف بحال هكذا، كيجي طويل، في هاد الكتابة هنايا في الجنب في الزرق، والقبيه ديالو ها هي، ها هي حتى هي كيف بحال هكذا كتجي. هنايا القمام، هنايا القب، ها هي صراحة حتى هي زوينة. ensemble هادي ديال الوليد، كاينه وحده اخرى عاود، ها هي كيطمه، هذه حتى هي نشوفوها. ها هو السروال كيجي كيف بحال هكذا، كيجي طويل، فيه الباندا من هنايا، فيه هنايا هاد الكتابة، هاد الرقم هنايا، وهاد جوج خطوط في الابيض كيف بحال هكذا. نفس الديكور كاين حتى في القبيه، ها هي فيها نفس الالوان ومكتوب نفس الرقم، وكيجي فيها القب، وراها سخيخنه شوية. هذه راها حتى هي ربيعيه demi-saison ديال هاد الوقيته. ها هي من اللور كتجي لون واحد، هذا هو الظهر ديالها، والسروال راه فيه الباندا من التحت. ها هي. هذه حتى هي كتكون زوينه. شنو مازال اخر هنايا؟ هذا صبيبيط ديال بنيوته صغيره. يا اختي شوف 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 يا اختي، ما شاء الله، صلى عندي. ها هو الصبيبيط، كتجي هكذا. شوف الصبيبيط بصراحة فنيون يا اختي يا اختي يا اختي، ويتك ويتك. ها هو الصبيبيط كتجي، وفيه هنايا هاد الباندا هنايا، هاد لاستيك باش ما يزلقش لها من رجيلاتها، وخفيف مريح زويون الصبيبيط حتى هو. هذه حتى هي البيسه فوقاني، ها هويا. هذه راه سخيخنه شوية، كتبان سخونة شوية. هذه حتى هي و la jupe ديالها في le noir، ها هي كتجي البيسه بحال هكذا زوينه. حبيت هادشي. هادي مع داك الصبيبات غتجي غزيوله البيسه. وهادو les bottes، les bottes راه كيكونوا فيهم، كيجيو 4 الالوان. هادي فيها الابيض والكحل وال gris وال rose. ها هو الابيض، ها هي نفتحها معكم. هادي شفتوها وراها كتيري زويونه، كتجي فيها هكا هنايا زويونين الصراحه. الثوب راه زوين. راه شفتوا les bottes ديال الوليدات الصغار راهم في les commandes تقريبا دائما كيكونوا فيهم les bottes، كياخذوهم بزاف. هذه هي ال commande ديالنا ديال اليوم ديال البنيوتات الصغار. نتمنى على انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. شكرا بزاف بزاف. اللي بغات دوز اي commande كما كنقول لكم توصل لجميع انحاء المغرب. اي تساؤل، اي استفسار، غنخلي لكم الرقم ديال الواتساب، غنخلي لكم الرقم ديال الواتساب هنايا، تواصلوا معايا وان شاء الله غيكون غير خير. ال commande ديالكم كتوصل في 20 يوم، ما كتعطلش نهائيا la commande. وشكرا لكم بزاف بزاف. ما تنساونيش من التعاليق الزوينين ديالكم، like، اللي ما مابونيش في القناة يتابونا، وال partage. اللي بغى شي حاجه، اللي كتعرفوا بغى شي حاجة ديال SHEIN، مرحبا والف مرحبا. بارطاجيو الفيديو، وشكرا لكم، الى اللقاء.